شو دابا بغيتي التليفون؟ يلاه يمشيو ال commissariat. دابا يطلق منك، بغيتي التليفون. التليفون يبقى ما باغي. دابا انا نعطيك التليفون كيطلق منك، ما عرفت شنو. لي انايا التوأم الروحي ديالي، انت راك حمقى. تبقى لا راك واكل شي حاجه، طلق مني عافاك اخويا. راك تليفونك ما سرقتوش، راه هو التليفون. راه مرس مبركاش. سير جمعو وسقو، دير له سكوتش، انا مالي فيه. كتحمق عليه، واش انت من رايح؟ السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد او مقلب جديد. اليوم غنمشي عند الدراري وغادي نهرس لهم الهواتف ديالهم، يعني مقلب تكسير الهواتف كيف ما شفتوا في العنوان. هذا هو المقلب ديال اليوم، ولكن ما غاديش نعطيهم لا ايفون لا حتى شي حاجه، يعني ما كاين حتى شي حاجة في المقابل، فقط للضحك. المهم كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنسوش انكم تابوناو وتفعلوا الجرس وتخليو لي like الى عجبكم الفيديو، وصافي. السلام عليكم. حيت كنت محتاجه واحد المكالمة ضروري، واخا الا عندك زعما سو عطيني نهضر. ها هو. نهضر غير مع ماما. واخا ماشي مشكل. عندك بعدا ال solde؟ انا غادي واخا شكرا، غير نهضر ونعطيك. الو الو، فينك دابا؟ انا اللي سولتك فينك. ما السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا عندك ال solde؟ بغيت واحد l'appel نعيط لماما. كاينه. الا عندك عافاك ال solde، خصني نعيط لها ضروري. عندك ال solde بزاف؟ هاني انا. هاني، هذا ما كاينش مشكل. دير انا ال solde dépannage وكوني هاني. هو dépannage وقيلا ما يهضرليش. لا تهضر عيط. جالس كتهز عليا صوتك من الفوق، شنو هو؟ مزيان يا سيدي، سير الله الكلبة الاخر، الشماته الاخر. هو شماته وانا مالي اختي. شوف اخويا عافاك، انا معصبة، ما تزيد لياش حتى نتايا. فينك؟ واخا انا في حمريه. نعم راك؟ نعم؟ وسولتك مع من راك ما جاوبتينيش. انا عند الدار من الجرده وشتك بعينيا مع وحده. شتك مع وحده جالس، واش جالس كتكذب عليا الشماته الاخر وكتغوت عليا عاد من الفوق؟ فالله يعطيك شي مصيبة كيضان الاخر. واش حماقيتي؟ شوفي اختي، واش حماقيتي؟ شوفي عافاك، انا معصبة، ما تزيديلياش الله يرحم. كيفاش انت معصبة؟ راه تليفوني هذاك. واحد التليفون كان نجمعو لك وسمحي لي. واش تجمعي ليا؟ جمعي ليا هو مهرس. كيفاش تجمعي لي؟ تجمعي لي هو مهرس. ما مهرس ما والوش. واش شوفي واش ما مهرس، شوفي واش ما مهرس. ما كذا ما تدفعي. كيفاش معصبة تليفوني مالو؟ الاخت والانسه اش تماك الله وهرستي لي تليفوني. اخويا معصبة، خليني تنتهدن ونهضروا. واش تليفوني تدني ولا ما؟ لحظة غضب ما حسيتش براسي تلحتو. غضب وانا ترزيني في تليفوني. شوف اخويا انا كنتعد دابا ما ترعدي موتي كاع لا balance. انت حمقى، واش هبيله؟ ما هبيلاش. اكو ما جيتينيش دريه غادي ندير فيك شرع يدي. شوف اخويا بلا هضره خاوية، انا معصبة، هرست لك التليفون صافي. سمحي لي، سمحي لي صافي اخويا، سمح لي، سمح لي، سمح لي، ما كنتش قاصده واش انا نلوحو. تعصبت ولحتو، ما كنتش قاصده واش انا نلوحو. كيفاش هزني وتلوحني؟ واش واش عارف راسك شنو كتقول؟ راه عارف راسي شنو كنقول، انت اللي عارفه راسك شنو. شوف اخويا هزت لك التليفون، سمح لي، سمح لي، سمح لي لا تصايب لي التليفون ولا كيفاش؟ كيفاش سمح لي لا تصايب لي؟ سمح لي نديرها في جيبي صافي. انا ما تعصبت لحتو، سمح لي صافي. دابا تعصبي. وانا مالي، انا داير فيك خير، جاي انا عيان. خير، اي واحد قلتي له appel يعطيها لك، من خير. والله الا قال لك دير الخير رجع لك بومزوي، هي هذه ديالك انت. عندك مع الامثال. شوف اخويا، انا طلبت منك السماحه، المثال، قال لك الأخت، المسامح أنسة. كريم، انا طلبت منك السماحة صافي. وانا ما مسامحش، انا ما كريم. وشنو غندير لك انا؟ تليفوني. شنو غندير؟ تليفوني. تليفونك راه هو جمعو لا دير. غادي نمشيو commissariat دابا، يلا. commissariat واش منيتك؟ شوفي واش ما مهرس. ما مهرش، انا غنجمع لك وغنعطيه لك. ها انا تليفونك غنجمع لك وغادي نعطيك بلا ما تغوتي. واش قلتي لي غنهضر مع امي؟ سمحي لي. كيفاش سمحي لي؟ قلت لك صافي سمحي انت لي. قلتي لي غنهضر مع امي. كيفاش؟ فاش شرك مع امك نهضر، المهم طلبت منك الهضرة. سمحي لي، شفتي تليفوني ماشي سوقي، بغيتي؟ واش لحتي التليفون وكتقولي لي نجمعو لك؟ غتجمعي لي لك؟ سمحي، طلبت منك السماحة. واش سمحي دابا لي كترجع لي تليفوني؟ السماحه. لا اختي، ما سمحلكش على تليفوني. شوف اختي، ما تعصبينيش، انا معصبة، غنجمع تليفوني غادي نعطيك تليفون. صافي، تعطيني تليفون مهرس، واش انت ça va؟ اه ça va. اختي انت هرستيه، ماشي سوقي. اختي معصوبه، ما تزيدينيش، الله يرحم باك. ماشي سوقي فيه. صافي، هاد تليفونك ما وقع فيه والو، زيد تليفونك والله يعاون. جيتي لوحدي وكتقولي ما وقع فيه والو. انا وحدت وتعصبت، ما حسيتش براسي مشى للارض. صباح لوحي تليفونك. ما تدفعينيش، مالك كتدفعي فيا؟ تعصبتي لوحي تليفونك، قلت لحليش تليفوني انا. التليفون ما فيهش الصوت، طلبت منك مكالمة، دابا كتسمحي لي، جمعي تليفونك والله يعاون. صافي، مرضنا ما عنده باس. شنو؟ كيفاش جمعي تليفونك والله يعاونك؟ واش انت مريضه في عقلك؟ ما مريضاش. واش بدينا؟ اخر مرة تهزي عليا يدك. اخر مرة هز عليك يدي. واش هاد واش انت العياقه؟ مريضه في راسك؟ دابا هاد العياقه فيك. كيفاش هاد العياقه في راسك؟ واش انا عاطيك داير فيك واحد الخير وعاطيك قلت لك الدرهم؟ سمحي لي، قلت لك سمحي لي، قلت لك سمحي لي. الناس كيطلبوا السماحه، طلبت منك السماحة وصافي. تليفوني، الناس كيطلبوا السماحة على واحد الحاجة بسيطة. حتى التليفون بسيطة، مال عندك فيه؟ واش انت مريضه؟ كيفاش التليفون بسيط؟ بسيط عادي. كيفاش بسيط؟ واش كتضحكي عليا صاحبتي؟ دابا بغيتي التليفون؟ راه ضحكتيني والله الا كنت معصبة فجيتي عليا شي شوية. واش دابا راجلتيني؟ واش منيتي؟ واش شو دابا بغيتي التليفون؟ يلاه يمشيو commissariat. دابا يطلق منك، بغيتي التليفون. التليفون يبقى ما باغي. دابا انا نعطيك ولا- تليفون كيطلق ولا. مني، دابا انا نعطيك تليفون كيطلق مني. كيفاش التليفون تفركش تقولي لي تعطيني؟ ويطلق مني نعطيك، راك ضريتيني يا صاحبي. نضرك؟ واش انا ضريتيني؟ ودابا يطلق قلبك، ماني مهرسلك ما عرفت شنو. لي انا التوأم الروحي ديالي، انت راكي حمقى. انت باقي لا راك واكل شي حاجة، طلق مني عافاك اخويا، راك راه انت اللي واكله شي حاجة. وطلق مني، طلبت منك السماحة، انا نعطيك تليفونك صافي، طلق كيفاش مني. تعطيه؟ شوف، بغيتي التليفون كيطلق مني، الله لا لا، يجزيك. حنا نشوفوا التليفون هذا. صافي، انا نعطيك التليفون. لا لا، جبتي لنا التليفون. شنو بغيتي دابا؟ تليفونك؟ باغي تليفون. صافي، ها هو تليفونك، سير جمعو. منيت تبعد مني، شنو؟ نمشيو انا وياك ما عرفتش ورا تليفون اش كدير. شوف اخويا، تليفونك ما سرقتوش، راه هو تليفون. راه مهرس مفركش. سير جمعو وسقو، دير له سكوتش، انا مالي فيه، كتحمق عليه. واش انت مريض في راسك؟ اجي اختي، غنسينو حنا شي طوموبيل ولا يا جي. صافي، انا نعطيه لك، انا نعطيه لك صافي. ولا غادي نموت. صافي، انا نعطيه لك، والله حتى نعطيك تليفون، اقسم بالله. شوف، اقسم بالله حتى نعطيك تليفون. صافي، انا نعطيك تليفون. تليفوني مهرس. مهرس. انا عطيتك ما مهرس. دابا مالكي؟ التليفون ديالي ما مهرش، حكي لي.